اجيت المتحف الزعيم عبد الكريم قاسم. تعالوا خلينا نستكشف انا وياكم، ندخل جوا. اول ما ندخل هذا متحف بهذا الشكل، من بعدها نروح نقص ticket حتى ندخل، وال ticket ب 3000 مثل ما تشوفون قدامكم. ويلا تعالوا، اول قاعة ندخلها قاعة الهدايا، ونشوف شنو الهدايا اللي موجودة. مثل ما تشوفون هواية هدايا موجودة بهذه القاعة والقسم، هاي الهدايا اللي موجودة هنا. وتعالوا نروح إلى قاعة الأسلحة ونشوف الأسلحة اللي موجودة هناك. مثل ما تشوفون هاي الأسلحة اللي موجودة قدامكم كلها حقيقية وجدا قديمة. مثل ما تشوفون هواية أسلحة وهواية أنواع موجودة بهاي القاعة. وهاي السيارة اللي تعرض إلى محاولة اغتيال بيها هي السيارة نفسها، ومثل ما تشوفون من الجهة الثانية آثار الطلقات موجودة عليها لحد الآن. قلت تعالوا خل افتح السيارة ونشوف داخلها انا وياكم شلونه. طبعا مثل ما تشوفون هذا داخل السيارة، والباب كانت جدا قوية.